السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حذيفة محمد من قناة قصص حذيفة. رجعت لكم اليوم بقصة جديدة. أنا آسف إني بقول لكم اليوم بنرجع للقصص الحزينة. قصتنا اليوم راح تتكلم عن أم، لكن مو مثل أي أم تتخيلونها. إذا سألت أي واحد منكم عن الأم راح يقول لي إنها إنسانة بحب مطلق، إنسانة مستعدة لتحمل أعباء العالم بدون ما يشعر فيها أي أحد. إنسانة تقدم مصلحة عائلتها على مصلحتها الشخصية. إنسانة مستعدة تضحي بنفسها من أجل عائلتها. لكن للأسف الأم اللي راح نتكلم عنها في هذه القصة راح تكون مختلفة عن هذا كله. My life I've tried to put out of my mind what happened. I couldn't believe that it actually happened. She both loves them and then hates them. This is a woman without a soul. الأم اللي راح نتكلم عنها اليوم تدعى تيريزا. ولدت تيريزا في عام 1946 في شهر مارس. كانت تيريزا ثاني بنت للزوجين جيم وسواني. دائما إذا تكلمنا عن أي قاتل أو مجرم دائما نتكلم عن حياته المضطربة كطفل، لكن على العكس تماما في عائلة تيريزا كان لا يوجد شيء غير الحب. عائلة محبة، وضعها مستقر. كانت تيريزا بنت طبيعية بدون أي مشاكل عائلية حتى عام 1950. عام 1950 أصيب والد تيريزا جيم بداء باركنسون وطرد من العمل بدون أي معين للعائلة. اضطرت أم تيريزا للعمل لتعيل العائلة، لكن تدهورت حالة أم تيريزا الصحية بسرعة، وسرعان ما حالت النهاية بأسوأ طريقة ممكنة. تيريزا بعد عدة أيام من احتفالها بعيد ميلادها ال15 توفت والدتها بذبحة قلبية مفارقة الحياة بين يدي طفلتها الصغيرة. Suffered a massive heart attack. Her mother unexpectedly died in her arms, and with that she lost the person in her life with whom she was probably the closest to. بعد وفاة والدة تيريزا انطفأ نور الحياة في عينيها. الإنسان الوحيد اللي كانت تملأ حياتها بالسعادة ذهبت للأبد. بعدها بصيف واحد من وفاة والدتها قرر والدها أن من الأفضل لتيريزا الزواج بسبب عدم قدرة أي فرد من أفراد العائلة لإعالة العائلة. تزوجت تيريزا زوجها الأول وهي تبلغ من العمر 15 سنة فقط. زواج تيريزا الأول كان كارثي. زوجها كان مدمن للكحوليات ويمتاز بسرعة الغضب. كان زوج تيريزا يعذبها ويعنفها باستمرار، فكانت حياتهم مليئة بالمشاكل بدون أي توقف. رزقت تيريزا بطفلها الأول هاورد من زوجها الأول، ظنا من أن الحياة ستتغير للأفضل، لكن بدون أي فائدة. استمرت المشاكل واستمرت المجادلات بدون أي توقف. في يوم من الأيام مع اشتداد جدالهم ووصول تيريزا للحد الذي لم تتحمل فيه أي شيء بعد الآن، أطلقت تيريزا رصاصا ببندقية منهية حياة زوجها الأول. The terrorizing thing about it would be ادعت تيريزا أنها قتلت زوجها دفاعا عن النفس، وذهبت القضية للمحاكمة. تمت تبرئة تيريزا عام 1964 في 22 من سبتمبر بسبب أنها قتلت زوجها دفاعا عن النفس. بعد خروج تيريزا من السجن رزقت بطفلتها الأولى التي تدعى شي. بعد خروج تيريزا من السجن تزوجت ل3 مرات، كلها باءت بالفشل. زواجها الأول انتهى بطريقة سلمية بعدما قرر الزوجين أنه لا يوجد أي طريقة للاستمرار في حياتهم. رزقت تيريزا في زواجها الثاني ب4 أطفال: سوزان، ويليام، روبرت وتيري. تزوجت تيريزا بعدها مرتين لكن بدون أي جديد. انتهى زواجها بالفشل، ودام زواجها الثالث لسنة واحدة فقط، وزواجها الرابع أيضا دام لسنة واحدة فقط. لكن زواجها الأخير كان هو الشرارة التي أشعلت جحيم تصرفات تيريزا. تيريزا أصبحت مدمنة على الكحوليات، وكانت تستشيط غضبا على أشياء بسيطة، وكانت تصب جميع غضبها على أطفالها ال6. أولاد تيريزا ال6 كانوا جميعهم مراهقين، لكن تيريزا كانت تفصلهم عن العالم الخارجي ببساطة. لا يسمح لهم بالخروج من المنزل مطلقا، ولا يمكنهم إحضار أي شخص تحت أي ظرف للمنزل. كل ما كان عليهم فعله هو الانصياع لرغبات والدتهم،
بدون أي تردد، بدون أي أسئلة. لكن إذا فكر أي أحد من أولادها أنه يتردد في فعل أي شيء، كانت تيريزا تواجههم بأفعال شنيعة، ضرب مبرح بدون أي سبب وبدون أي توقف. I believe that Teresa Knorr was a truly evil person. No signs of any empathy towards anyone in the family structure. This is a woman without a soul. فسبب ذلك خوف ورهبة في جميع أولاد تيريزا، كانوا يوافقون على أي شيء مهما كان بدون أي سؤال. تيريزا أصيبت بالجنون، عنف بدون توقف ليلا نهارا، لكن هذا كله لم يكن كافيا لها. قررت تيريزا عام 1984 بأنها تنهي حياة إحدى أفراد عائلتها بأبشع طريقة ممكنة يمكن أن يتخيلها عقل إنسان. قررت تيريزا بأن تحرق بنتها صاحبة 17 سنة سوزان حرقا حتى الموت وهي حية، لكن حتى الحرق لم يكن لها كافيا. قبل أن تحرق تيريزا بنتها سوزان أطلقت عليها الرصاص باستمرار، طعنات باستمرار. بنتها الصغيرة كانت تستنجد بأمها للمرة الأخيرة، تبكي بحرقة. كانت سوزان تتمنى الموت ولا أن ترى ما حصل. Beaten and shot her daughter Susan. بعد الطعن المتكرر وطلقات الرصاص المنهارة على جسد طفلة تبلغ من العمر 17 سنة، قد تيريزا جثتها بدون أي تردد. Forensic experts determined gasoline had been poured on the victim. والأدهى من هذا كله، دفنت تيريزا جثة بنتها بمساعدة جميع أولادها. بعض أولادها لم يبلغ حتى 10 سنوات، كان يجب عليه أن يشاهد مشهد مروع مثل هذا. أخته تفارق الحياة متمنية الموت على أن تبقى حية، لكن تيريزا لم تفكر بهذا كله. وهل تعرفون لماذا بنتها استحقت هذا كله؟ وأكيد سوزان فعلت شيء مروع لتستحق كل هذا. لكن هل تعلمون ما فعلته سوزان؟ الشيء الوحيد اللي فعلته سوزان المسكينة هو ظن أمها بأنها وضعت سحر سبها وزن زائد. لكن سوزان لم يكن لها أي يد، طفلة صغيرة بدون أي ذنب في هذه الحياة، فارقت الحياة بأبشع طريقة ممكنة. وهل تتوقعون أن تيريزا توقفت عند هذا الحد؟ أولادها لم يستطيعون أن يفعلوا أي شيء، مسلمين أمرهم لأمهم بدون أي مقاومة بعد رؤيتهم هذا الفعل المروع. في الصيف التالي لوفاة ابنتها الأولى، قتلت تيريزا ابنتها الثانية شيلا اللي كانت تبلغ من العمر 20 سنة. حبست تيريزا بنتها الكبرى ذات 20 سنة في غرفة بدون أي أكل أو شرب ل3 أيام، مفارقة الحياة، وتكون ثاني ضحية من ضحايا الأم تيريزا. لكن دائما العدالة تأخذ مجراها. عام 1993 أخيرا تم القبض على تيريزا بعد أكثر من محاولة يائسة من ابنها الصغير تيري بالاستنجاد، محاولات للحصول على مساعدة من أي شخص للقبض على أمه المتوحشة. لم تكن هذه المحاولة الأولى لتيري بالاستنجاد، ولكن تم رفضه وعدم تصديقه باستمرار. تيري موقنا ومؤمنا بما سيحصل له إذا اكتشفت أمه، كان يحاول باستمرار للحصول على أي مساعدة، وفي النهاية تم القبض على أمه تيريزا. عام 1993 تم الحكم على تيريزا ب3 أحكام مؤبدة بدون أي إطلاق سراح مشروط، وهذا أقل شيء في حق امرأة بهذا الشكل. صحيح أن تم القبض على تيريزا، لكن جرائمها لم تمحى من ذاكرة أي شخص. تصدرت عناوين الصحف في يوم الأم، احتفلوا أولادها أخيراً بانتقامهم من الأم اللي لطالما عيشتهم في خوف ورعب. كانت هذه قصتنا لليوم. اعطوني رايكم عن القصة تحت في الكومنتات، مع اني ما اتوقع ان في اي رأي يخالفني انها تستاهل كل هذا وزيادة. لا تنسون اللايك والسبسكرايب والشير اذا عجبتكم القصة. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. انتظرونا الاسبوع الجاي بقصة جديدة. سلام.